السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة وصفات تسنيم. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا الوصفة ديال الكسكسو على طريقة حماتي. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتشتركوا في القناة باش يبقى ديما يوصلكم الجديد، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس وفرجة ممتعة. ندوزو المقادير ديال وصفتنا ديال اليوم، واللي غنحتاجو ليها بطبيعة الحال قطع ديال الدجاج اللي غنكونو نظفناهم وغسلناهم جيدا. غنحتاجو الخضر اللي ديال الكسكسو. انا عندي هنا قطع ديال القرعه حمراء، عندي الكورجيت، عندي الجزر خيزو، عندي ليشو، عندي بصله حبه وحده ديال البصله اللي قطعتها على هذا الشكل كيف تشوفوا يعني عشوائيا. عندي اللفت، عندي 3 ديال الانواع ديال اللفت، عندي اللفت الصفر، عندي اللفت الابيض بو خاتم، وعندي اللفت الحار هو هذا. انا ما كنكثرش اللفت لان وليداتي ما كيبغيوهش ليا. وعندي كذلك طماطم مطيشه اللي حكيتها كيف كتشوفوا معايا، حكيتها على هذا الشكل. التوابل غنحتاجو معلقه صغيره ديال الابزار، واحد نص معلقه صغيره ديال الابزار ابيض، نص معلقه صغيره كذلك ديال الفلفله حمراء او تحميره، ندير واحد المعلقه كبيره ديال الملح، معلقه كبيره ديال الخرقوم، ومعلقه كبيره ديال سكينجبير، وواحد دويمه ديال البنه. هذا فيما يخص المرق ديالنا ديال الكسكسو. هنا غنحتاج بيض اللي غنسلقوه للتزيين. عندي واحد نص كاس ديال زيت العود او زيت البلديه، وعندي واحد المعالقه صغيره ديال القرفه اللي غادي نسم بها التفايه ديالتي. واللي غنحتاج في التفايه عندي هنا تقريبا 2 الحبات كبارين ديال البصل، عندي واحد قبطه ديال القزبور والمعدنوس، يعني كنكثروا فيها القزبور كيكون غالب على المعدنوس. عندي هنا شويه ديال الحمص مفزق، وهنا عندي شويه ديال الزبيب اللي رقدته بشويه ديال الماء وواحد المعلقه ديال ما زهر. وبطبيعه الحال عندنا كسكسو، عندي تقريبا هنايا واحد نص كيلو ديال الكسكسو رقيق كيف كتشوفوا معايا، ديال القمح. ندوزو الطريقه، خليكم معايا. هنا سيدتي انا بعد ما حطيت الدجاج ديالي في البرمه، حطيت عليه ديك البصيله اللي شفتوا معايا قطعناها كيف قلت لكم عشوائيا. دابا غادي نبدا نضيف التوابل، غنضيف التوابل ديالي. غنضيف كذلك الدويمه ديال البنه، وغادا نضيف زيت المائده تقريبا حتى هي واحد ربع كاس، وغادي نضيف زيت الزيتون كتشوفوا معايا سيداتي، وغادي نشعل عليه باش يتقلى معايا الدجاج. بعد ما يتقلى ان شاء الله ونرجع معكم باش نمرقوا البرمه ديالنا ونديروا الخضره. وهنا سيداتي نمروا باش نوجدوا الكسكسو ديالنا. انا درتو هنا هاد القصريه، غادي درت شويه ديال الملحه، واحد القبيصه ديال الملحه، غادي نضيف واحد تقريبا معلقه ديال زيت المائده، وغادي نحاول انني نبسبسو هكذا كيف تشوفوا معايا سيداتي. هذا النوعيه رقيقه، انا كنستعمل ديما كسكسو رقيق.
ما كيعجبنيش الكسكسو اللي كيكون متوسط اولا غليظ، لانه كيزيد محدو كيشرب لينا في الماء وهو كيزيد يتنفخ. ودابا بعد ما ضفتلو الزيت فانا غادي نبدا نرشو بالماء. من الاحسن اننا ما نكتروش ليه الماء باش ما يجيناش باش ما يشربش لينا كميه كبيره من الماء، فاش نجيو نبغيو نسقيو ما يشربش لينا المرق. هذا علاش خصنا نديرو غير القياس. يعني انا عندي نص كيلو ديال الكسكسو، فما غاديش نكثر ليه الماء. نتوما غتشوفوا معايا المراحل، وانا متاكده ان هذا الكسكسو هذا غادي يرجع هو المعتمد عندكم كيف ما انا كنعتمدو دائما، عمرو ما حش مني. غادي نخلي دابا الكسكسو ديالي يتشرب هاد الكميه اللي ضفت ليه ديال الماء، و نرميه بفور على الكسكاس ونعاودو نتلاقاو. بعد ما تقلى لينا الدجاج ديالنا وتقلاو لينا اللحيمات، يعني على حسب المتوفر وعلى حسب الرغبه. نتوما الا بغيتو ديروا بحال الدجاج ديروا، الا بغيتو ديروا اللحيمات ديروا اللحم، يعني على حسب الاختيار ديالكم. فاحنا كيعجبنا الكسكسو بالدجاج. غادي ندير دابا الخضيره ديالتي، ندخل نضيف هو الاول ونضيفو كذلك البيستو، كيف نتوما كيفاش ندير. دابا غادي نبدا نضيف الزبر وغادي ندير طريفات ديال النشا كيف ما كنكونو كلشي غسلناه ونظفناه. غادي نخلي القرعه كورجات والقرعه الحمراء حتى للتالي نديرهم. ودابا غادي نمرق، كنكون طيبت الماء غير باش نختصر الوقت، كنكون طيبت الماء. دابا غادي نمرق وغادي نغطي عليه وندوزو للمرحله المواليه باش نديرو الكسكسو، نوجدوه ونديروه الفور، ونوجدو كذلك التفايه حتى هي طيب معانا. هذا هو الشكل ديال المرق ديالنا، يعني حتى تغطى لنا الخضره. وانا هنا اختصارا للوقت فانا درت البيض ديالي تيتسلق. غادي نغطي على البرمه ديالتي ونخلي الكسكسو ديالي يطيب ونعاودو نتلاقاو. ودابا غادي ندير الكسكاس ديالي فوق من البرمه، هانتوما كتشوفوا تشاهدوا. دابا غادي نخلي الكسكسو ديالي طلع فيه الفوره ونحيدو نسقي الكسكسو. وهانتوما معايا ملي غادي نبغي نعاود الكسكسو غادي تشاهدوني. سيداتي بعد ما طلعت لنا الفوره في الكسكسو ديالنا فاحنا غادي نعاودو التصويره. وانتم غتشوفوا الطريقه ديالتي كيفاش في الفوره الثانيه ديال الكسكسو. فانا ما كنعاودش الكسكسو بالماء، ما كنعاودو بالمرق، من المرق ديال اللي في البرمه، من المرق ديالو نيت باش كيجيني لذيذ وكيتشرب ليا المرق. نحلو شويه
تبعوا هاد الطريقة هذه، أنا متأكدة أنها غتنال الإعجاب ديالكم. تعتمدوها، أنا متأكدة أنه كيجي كسكسو لذيذ وما كيجيناش ميدم. فدابا أنا غادي نسقيها من المرق كيف تتشوفوا. غنسقي الكسكسو ديالي بحال كنسقيه. هذه هي طريقتي في الكسكسو. باش كيجيني شارب ليا داك المرق ديال الكسكسو، داك البنه ديال الخضره ديالنا اللي فيه. دابا غنخليه واحد شويه حتى وكان يشرب لينا هذا المرق اللي زدنا ليه. وغاديه نضيف البرمه ديالتي، غنضيف القرعه الحمراء والكورجيط وداك الحزمه اللي درنا ديال القزبر والمعدنوس، وغادي نديرو كذلك مطيشه محكوكه. وغادي نزيد نمرق على البرمه ديالتي على ما يشرب ليا الكسكسو هاد المرق اللي زدت ليه، ونديرو في الكسكاس ونعاود نرجعو يفور. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم، اللي هو الكسكسو، خليط ما بين المالح والحلو. يعني درنا التفاية ودرنا الخضر. تنتمنى انه يعجبكم هذا الطبق ديالنا ديال اليوم، ينال اعجابكم وتجربوه. وشكرا على المتابعة ديالكم، والى اللقاء في فيديو جديد.